سلام الله عليكم أحبتي متابعي قناة ناتي، قناة تفسير أصدار لتفسير أحلام. مرحبا بكم وأتمنى أن تكونوا بألف خير. طبعا لقاءات ناتي تأتي في إطار سلسلة اللقاءات التي نخصصها للتعريف ببعض الرموز التي تتواجد في أحلامنا. رمز اليوم بدون إطالة هو رمز الخيار. الخيار أو القثاء. المهم الخيار هو من الخضروات طبعا نعلم بأن تواجد الخضروات في المنام هو له مجموعة من التفاسير، لكن عموما دائما ننظر إلى هذه الخضر التي نراها في منامنا. إذا كانت طازجة جيدة لونها لون طبيعي فغالبا التفاسير تكون محمودة. إذا كانت غير ذلك متعفنة أو لونها يعني شاحب أو غير اللون يعني كما هي في الواقع فربما قد تكون التفاسير مختلفة. طبعا الخيار هو ضمن هذه الخضروات، وغالبا ما نستعمل الخيار في السلطات أو يؤكل لوحده. إذن فالخيار هو كذلك من الخضروات الموسمية، ونعلم بأن التفسير الخضروات الموسمية يكون عادة يعني إذا ما تواجد في موسمه فيكون خير، إذا ما تواجد في غير موسمه ننظر إلى يعني كيفية تواجده. إذن فالخيار عادة ما يفسر بالخير. الخيار خير. طبعا قد يقول لقائل بأنه في ابن سيرين يعني فسر الخيار بالهم والحزن. طبعا إذا ما رأى لونه أصفرا. طبعا يعني دائما يجب أن نكمل يعني الجمل ونكمل التفاسير. يعني ابن سيرين ورد ابن سيرين في كتب التفسير بأن الخيار هو هم وحزن وهو مكروه إذا كان لونه أصفرا وإذا لم يكن في موسمه. أما إذا كان لونه لون طبيعي أخضر فربما هو دليل على الخير إن شاء الله تعالى. طبعا سوف نحاول أن في هذا اللقاء أن نقسم هذا الموضوع إلى ثلاث يعني فروع أساسية. أولا رؤية الخيار فقط، ثم كذلك أكل الخيار، بعد ذلك نرى يعني زرع أو جني الخيار في المنام. بالنسبة لرؤية الخيار يعني لوحده هكذا سواء في حقل أو في سوق أو في مطبخ، أنت رأيته فقط من غير أن تأكله أو تشتريه أو تبيعه أو يعني أن تتعامل به. رؤيته غالبا ما تدل على الخير إن شاء الله تعالى، وربما قد تدل كذلك بالنسبة لبعض الأزواج على الحمل. ربما قد تدل كذلك على إذا كانت المرأة حامل على البنت أو المولود البنت. إذن فرؤيته يعني في موسمه من يعني فهو غالبا ما يدل على الخير إن شاء الله تعالى. طبعا نقول إذا رأيته في غير موسمه ولونه غير ذلك فربما قد يدل كذلك على يعني بعض المتاعب التي قد تواجهها في حياتك خصوصا في الجانب الصحي. نعلم بأن تواجد الخيار في السلطات هو غالبا ما يرمز إلى ضرورة الانتباه أو الاهتمام إلى حالتك الصحية. هذا ما سنراه في تفسير أكل الخيار. فيقال بأن أكل الخيار هو ذا وجهين. إذا كان خيارا يعني طازجا يعني جميلا لونه أخضر فربما قد يدل على تيسير الأمور إن شاء الله تعالى، بينما إذا كان في غير موسمه فربما قد يدل على الدخول في أمر ما يثقل عليك ويصعب عليك يعني تنفيذ هذا. كذلك ما ورد عن ابن سيرين رضي الله عنه. يقال بأن تقطيع الخيار في المنام يعني فقد يدل على الشفاء بالنسبة للمريض. أكل الخيار في السلطات فربما قد يشير كذلك إلى الانتباه إلى حالتك الصحية، وكذلك ربما يعني قد يدل على الشفاء إذا كان الإنسان مريضا. طبعا حالة أخرى ممكن أن نرى فيها الخيار عندما نراه يعني في حقل جني محصول الخيار أو كذلك زرع يعني الخيار، فغالبا ما تدل بذور الخيار على المكاسب المادية التي سوف يجنيها الحالم إن شاء الله تعالى في وقت قصير. كذلك ربما قد تدل كذلك يعني جني الخيار في المنام أو جمع الخيار في المنام على الرزق الذي قد يأتي للحالم إن شاء الله تعالى. طبعا نعلم بأن تفسير أي رؤية أو أي حلم يعني لا يكون هكذا يعني مستقلا عن الرموز الأخرى التي تتواجد في الحلم، وكذلك عن حالة الحالم في اليقظة. تحياتي لكم جميعا، وإن شاء الله تعالى موعدنا في رموز أخرى وفي تفاسير أخرى وفي معاني أخرى لرموز جديدة.